ترى والله تعبنا احنا الامهات، والله انذلينا، والله انذلينا مذلة لا لها اول ولا لها تالي. شنو ذنبنا؟ والله انذلينا احنا الامهات، والله انذلينا. انت تتضعفوا مو بس للولد، تتضعفوا لنا للامهات، لانه احنا تعبنا هواية تعبنا. ها بنروح للسجون، تدري شو يصير بحالنا؟ والله انا اقعد اسبوع، انا اقعد مريضه.